السلام عليكم. في هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات راه بديت معكم لا 5e بارتي اللي هي لي زيكواسيون تريغونوميتريك فوندامونتال. درنا هاد لا بروبريتي هادي و الرومارك ودرت معكم هاد جوج تاع لي زيكزومبل هادي. وفي هاد لا فيديو غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لي زيكواسيون دو تيب سينوس دو اكس ايكالا بي. نرجع دابا لابليكاسيون، نبداو بلابليكاسيون الاولانيه. في لابليكاسيون الاولانيه قالوا لنا ريزولغ دون ار ديك ليكواسيون. دونك غنبدا بريزولفون دون ار ليكواسيون. شنو هي الكوس دو اكس كتساوي الراسين كاري تاع 3 سور 2. هادي راه بحال داك ليكزومبل الاولاني. مزيان. دوك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس ابارتينا ار، اون الكوس دو اكس ايكال الراسين 3 سور 2 سي اي سولمون سي. دونك الا رديتو معايا البال، الا مشينا حسبنا هادي بالكالكولاتريس غادي نلقاوها بانها راه كومبري اونتر 1 اي موان 1. بمعنى اخر انا في ليطوال الثانيه تاع لا بروبريتي. دونك اشنو خصني دابا؟ خصني شي الفا اللي ندير ليها الكوس ونلقى الراسين 3 سور 2. دونك غندير هنا كوس اكس كتساوي، ونرجعوا لهاد السيركل هادي. يلا اشنا هي لونغل اللي غندير ليها الكوس وغنلقى الراسين 3 سور 2 هي بي سور 6. دونك غندير هنا هي كوس بي سور 6 سي اي سولمون سي. دابا شنو عندي هنايا؟ عندي الكوس تاع بسي كتساوي الكوس تاع في. هاد اكس هادي هي بسي وهادي هي في بلا كوس صافي. دونك غادي نمشي نطبق معكم هاد الرومارك هادي. دونك هنا هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، كوس تاع بسي كتساوي كوس تاع في. دونك غندير سي سولمون سي. هاد سي سولمون سي اللي كاين هنا ها هي. يلا اش كيعني هادشي؟ الا بغيتي تحيد الكوس، دونك بسي شنو هي بسي عندي في هاد الحاله؟ هي اكس كتساوي في شنو هي في عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 6. شنو كاين تما؟ بلس 2 كا بي. و شنو عندي هنايا؟ عندي بسي. شنو هي بسي؟ هي داكشي اللي درنا ليها الكوس في الاولى. هي اكس عندي في هاد الحاله ايتيكال شنو تمايا؟ موان في. هي موان بي سور 6 بلس 2 كا بي. وهادشي كامل تيلكو هاد الكا هذا ابارتيال زد. دونك لقيت لي زيكس غنحبس صافي، راه لقيت لونسومبل سوليسيون. الور ولا دونك ولا شي حاجه بحال هكا. دونك لونسومبل سوليسيون دون ار هي شنو؟ هي هنا شحال عندي من سوليسيون؟ راه ماشي جوج، هما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على هاد الشكل اولا اللي كيتكتبوا على هاد الشكل. شحال من غيال كيتكتب على الشكل؟ راه كاين اون انفينيتي. كل ما غيرتي لا فالور تاعك وحسبتي غادي تلقى واحد سوليسيون واحد اخر. دونك هما لي سوليسيون اللي كيتكتبوا على شكل. شوف شنو قلت لي سوليسيون اللي كيتكتبوا على شكل بي على 6 زائد جوج كا بي تيلكو كا ابارتيان زد انيون هادوك الاخرين اللي كيتكتبوا على شكل موان بي سور 6 بلس 2 كا بي تيلكو كا ابارتيان زد. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. نمشي معكم دابا لا كيسيون 2. ليكواسيون هي كوس دو اكس ايكال شنو؟ موان راسين 2 سور 2. دونك اول حاجه هاد موان راسين 2 سور 2 راه كومبري اونتر 1 اي موان 1 ولا اونتر موان 1. دونك اول حاجه سوا اكس هاد لانكونيو علاش كنقلبو راه ايتان غيال. اون سي اي سولمون سي. دونك غندير الكوس دو اكس
هاد الموان هادي ها هي. يلا شي اونغل اللي ندير ليها الكوس ونلقى الراسين دو سور دو. شنو هي تمايا؟ هي بي سور 4. ولكن راه رديتو معايا البال في هاد لا بروبريتي ولا في هاد الرومارك، ما عنديش هنا موان، سمحوا لي، عندي كوس كتساوي كوس. دونك هاد الموان هادي خصني نحيدها، ماشي خصني نحيدها لا، خصني شي غولاسيون اللي كتحيد ليا ديك الموان. يلا غنرجع لهاد لي رابور هادو اللي عندنا ولا هاد لي غولاسيون، غنشوف شي وحده اللي تحيد ليا الكوس ولكن يبقى الكوس. دونك كاينه هادي، الا رديتو البال هادي فيها موان وكاينه الكوس هنا، وعاوتاني هادي فيها الموان وكاينه الكوس هنا. دونك استعمل هاد الاولانيه هادي، استعمل هادي ولا استعمل هادي، شوف اللي يعجبك. دونك الا عندك الموان حدا الكوس، ملي يكون عندك الموان حدا الكوس وتبغي تحيدو ولكن تخلي لا فونكسيون هي الكوس، ملي تبغي تحيد هاد الموان هادي استعمل هاد الغولاسيون ولا استعمل هادي اللي يعجبك. انا غنستعمل هادي. دونك عطاتينا هي الكوس تاع شنو؟ تاع بي موان اكس. اشنو هي اكس عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 4. دونك عطاتينا سي سولمون سي الكوس دو اكس ايكال الكوس. هنا غنرجع الدينوميناتور كوما، عطاتنا هي 3 بي سور 4 سي سولمون سي. دونك اش نوصل دابا؟ عندي الكوس كتساوي كوس تاع بسي كتساوي كوس تاع في. دونك غنرجع عاوتاني ونابليكي هاد الرومارك هادي مزيان. دونك اش عطاتينا؟ بسي اللي هي اكس عندي في هاد الحاله كتساوي في اللي هي 3 بي سور 4 بلس 2 كا بي، اولا بسي اللي هي عندي اكس في هاد الحاله كتساوي موان في موان هادشي اللي كاين هنا 3 بي سور 4 بلس 2 كا بي، وما تنساوش الكو كا ابارتيان ا زد. دونك هادو هما لي سوليسيون، بقى لي غير نكتب لونسومبل سوليسيون. دونك اشنو هي لونسومبل سوليسيون؟ غندير هنا الوغ دونك لونسومبل سوليسيون دون ار كامله. شحال عندي هنا من سوليسيون؟ يون انفينيتي، هادي فيها يون انفينيتي وهادي فيها يون انفينيتي. يون انفينيتي بلس يون انفينيتي غتعطينا يون انفينيتي plus 2 k pi til que k appartient à z union كاع لي غيال عاوتاني اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هذا موان 3 بي سور 4 plus 2 k pi til que k appartient à z. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، وغندوز معاكم لابليكاسيون 3. Résolvons dans R. شنو هي ليكواسيون؟ هي الكوس دو اكس ايكال الراسين كاري تاع 3. دونك اول حاجه هذا هو عندي في هاد لا بروبريتي. اول حاجه غنمشي نشوف داك الا واش انا في ليطوال الاولانيه ولا في ليطوال الثانيه. الا لاحظتوا معايا هادي، الا لاحظتوا معايا بان الراسين تاع 3 راه سوبيريور ستريكتومون 1. دونك غندير هنا اون الراسين تاع 3 راه سوبيريور ستريكتومون من 1 et comme pour toute x appartient à R عندنا ديما الكوس دو اكس كومبري اونتر موان زاهي 1. عندنا هاد الكوس هذا ديما هو كيكون كومبري، ديما كيساوي شي حاجه اللي كومبري اونتر موان زاهي 1، والراسين تاع 3 راه سوبيريور ستريكتومون من 1. دونك ما يمكنش شي حاجه اللي هي سوبيريور ستريكتومون من 1 تكون كتساوي شي حاجه اللي كتكون محصوره بين 1 و موان زاهي. الوغ شنو هادشي؟ ما يمكنش هادشي. الوغ شنو لونسومبل سوليسيون دون ار يتيكال شنو لونسومبل في. هادشي اللي كاين في ديك البوان ليطوال الثانيه ليطوال الاولى من لا بروبريتي. دونك غندوز معكم للكاتريام ابليكاسيون. résolvant donc un شنو هي ليكواسيون؟ هي الكوس دو
2x moins p sur 4 تيكال اشنو 1 دومي. إلا لاحظتو معايا هاد 1 دومي هذا راه كومبري اونتر اي موان زا. دونك أول حاجة باش غنبدا بسوا x ان ريال، on a الكوس تاع 2x moins p sur 4 égale 1 demi si seulement الكوس تاع 2x moins p sur 4 égale. يلا شنو خصني دابا؟ هاد 1 دومي هادي خصني نكتبها على شكل كوس، خصني شي اونغل اللي الكوس تاعها كيساوي 1 دومي. دونك اشنو هي لونغل اللي الكوس تاعها كيساوي هنا 1 دومي؟ هي بي سور 3. دونك هادي غنرجعها هي كوس بي سور 3. دونك هنا كتبتها على شكل داكشي اللي كاين في الرومارك. دونك هادي هي بسي، هاد 2x موان بي سور 4 وهاد بي سور 3 هي في. دونك الا بغيتي تحيد هاد الكوس مع هاد الكوس كتطبق هادشي اللي كاين هنايا، كدير سي سولمون سي، ها هي سي سولمون سي، وكنطبق ديك الرومارك. دونك بسي اشنو هي بسي عندي في هاد الحالة؟ بسي عندي في هاد الحالة هي 2x موان بي سور 4 إتيكال في شنو هي في؟ هي بي سور 3. ما كندير والو، غير خصك تحفظ ديك الرومارك وتبدا تطبق فيها. بلوس باقي ما ساليتش ديك الكتابة الأولانية، باقي ما ساليتش هادي، خصني ديك جوج كابي بلوس 2 كا بي. شنو كاين تما؟ كاينة او عاوتاني بسي. شنو هي بسي في هاد الحالة؟ هي 2x موان بي سور 4 إتيكال موان في موان بي سور 3 بلوس عاوتاني 2 كا بي. هادشي كامل تيلكو كا ابارتيان زد. واش غنحبس؟ واش هادو هما لا، راه خصك تبقى غادي تلقى اكس. علاش هنا كنحبس في هاد لي زابليكاسيون اللي فاتو؟ لانني صافي كنلقى اكس، كنلقى اكس كنحبس مزيان. ولكن هنا راه باقي ما لقيتش اكس، خصني نبقى غادي تلقى اكس. دوك غنكمل على هاد سي سولمون سي. غادي نلقى بان 2x إتيكال اشنو؟ هادشي اللي كاين هنا غتعطينا هنا هي بي سور 3، وهاد الموا غتمشي لها تولي بلوس 2 كاب، و عاوتاني هنا غنحاول نلقى 2x. دونك 2x كتساوي شنو؟ هاد موان بي غتمشي تولي بلوس، هي بلوس بي سور 4، هاد موان بي سور 3 ها هي بلوس 2 كا بي. وما تنساوش الكوكا ابارتير ديال زد. دونك غنلقى بان 2x إتيكال شنو؟ هنا غتعطينا هي 7 بي على 12 بلوس 2 كا بي، و غنلقى بان 2x هنا 3 بي موان 4 بي هي موان بي على 12 بلوس 2 كا بي تيلكو كا ابارتيان زد. دونك غنلقى بان اكس كتساوي، غنقسم كلشي على جوج، غنقسم هادي على جوج وهادي على جوج. دونك هادي غتعطينا هي 7 بي على 24، وهنا ملي غنقسم على جوج غطير غتبقى لنا غير كابي، و هنا غنلقى بان اكس يكال موان بي على 24 بلوس هاديك الجوج حيت كنقسم عليها غتمشي غتبقى لنا غير كابي. دونك لقيت هنا اكس ولقيت هنا اكس. دونك ها هما لي سوليسيون كيتكتبوا على هاد الشكل. بقى ليا غير نكتب الور، سمحوا لي هنا. دونك الور لونسومبل سوليسيون دون ار هي واحد لونسومبل اللي غنجمعوا فيها كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل 7 بي على 24 بلوس كا بي تيلكو كا ابارتيان زد. كاينين هادو وكاينين هادوك انيون، هادوك عاوتاني اللي كيتكتبوا على شكل موان بي على 24 بلوس كا بي تيلكو كا ابارتيان زد. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. غنمشي معكم دابا لديك السانكيام ابليكاسيون. Résolvons dans R l'équation هي cos du x égale à شنو؟ sinus pi sur 5. مزيان. دونك أول حاجة soit x un réel on a. يلا دابا هنا باش نلقى الريزوليسيون تاع هاد ليكواسيون شنو خصني نكتبها؟ خصني نكتبها على شكل هادشي اللي كاين في الرومارك. خصني نكتبها على شكل كوس كتساوي كوس، كوس كتساوي كوس. هنا مزيان عندي كوس، ولكن ديك السينوس خصني نرجعها كوس.
دونك كوس دو إكس. دابا هاد أول حاجة بعدا هاد سينوس بي سور 5 هذا هو عندي في هاد الحالة راه كومبري. هاديك السينوس راه حتى هي كومبري اونتر اي موان زان. دونك انا راه في ليطوال الثانية ماشي في الأولى، في الثانية. دونك هادي راه عندها اون انفينيتي سوليسيون. سينوس تاع شنو؟ تاع بي سور 5 سي سولمون سي. غندير هنا الكوس دو إكس تيكال شنو؟ دابا هاد السينوس هادي، هاد السينوس بي سور 5 خصني نكتبها على شكل كوس. دونك غنمشي لدوك لي غولاسيون وغنشوف شي وحدة فيها السينوس وكنرجعها بالكوس. كاينه هادي ها هي السينوس، هنا نقدر نرجعها للكوس، ولا كاينه هاد السينوس هادي. انا ما بغيتش نرجع السينوس هي السينوس، لا بغيت نرجع السينوس هي الكوس. دونك هادي ما خداماش. دونك اللي غنستعمل هنايا نقدر نستعمل هادي، نقدر ندير هنا نضرب هنا في المو هنا في المو، ولا نستعمل هادي مزيانه عادي. دونك الا عندك السينوس تاع شي حاجه وبغيتي ترجعها للكوس شنو كدير هي كوس تاع شنو؟ تاع بي سور 2 موان هادشي اللي كاين هنا. نتمنى هادشي يكون واضح مفهوم. دونك غنلقى بان كوس دو اكس تيكالا كوس تاع شحال؟ انا غنحاول نرجع الدينوميناتور كوماند وغتعطينا هي 5 بي موان 2 بي على 2 فوا 5 اللي هي 10. دونك غنلقى هي كوس اكس ايكال كوس شنو؟ 3 بي على 10. مزيان. دابا انا كتبتها على شكل كوس كتساوي كوس تاع بسي، هذه هي بسي، وعندي في هي 3 بي على 10. دونك غنمشي نطبق ديك الرومارك. دونك سي اي سولمون سي بسي اللي هي عندي اكس كتساوي في اللي هي 3 بي على 10 بلس 2 كا بي، و بسي اللي هي اكس عندي في هذه الحالة كتساوي في موان في اللي هي موان 3 بي على 10 بلس 2 كا بي، وما تنساوش تيلكو كا ابارتيان ازد. دونك لقيت لي زيكس، لقيت هنا اكس ولقيت هنا اكس، صافي غنحبس. غنقول دو ولا بار سويت ولا شي حاجة بحال هكا. بار سويت l'ensemble de solutions dans R هما كاع لي غيال كي سيكري سو لا فورم 3 بي على 10 بلس 2 كا بي تيل كو كا ابارتيان ا زد كاينين هادو، و هادو كي سيكري سو لا فورم مون 3 بي على 10 بلس 2 كا بي تيل كو كا ان انتي ريلاتيف. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لا بروبريتي او رومارك وهاد لي زيكزومبل هادو، وفي لا فيديو الاخر ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هذا. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.